ووصل إلى المكان الذي حوصر فيه بجيش حملة السيوف فيه ينسبون أنفسهم إلى لا إله إلا الله محمد رسول الله. هم الذين في يوم ارتكابهم لهذه الجريمة كانوا في صلاتهم يقولون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. هم يقدمون على قتل من؟ على قتل خلاصة آل محمد في الأرض، صفوة آل محمد، سيد آل محمد في زمانه. ما الذي جرى؟ كيف يستطيع إنسان أن يتزعزع عن ثباته إلى هذا الحد الذي يسهل فيه عليه أن يقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ثم يسلم ويتجه نحو سيد آل محمد شاهرا سيفه في وجهه ليقتله ويقتل أبناءه، ليجترئ على رسول الله في فلذات أكباده صلى الله عليه وسلم. هنا يأتي التزعزع عن الثبات بسبب حب الدنيا. حب الدنيا رأس كل خطيئة. حب الدنيا يعمي ويصم يا إخوان. إذا غلب حب الدنيا على القلوب طلبا للمال أو طلبا للسلطان أو طلبا للمنزلة بين الخلق أو الشهرة أو الجاه، حبك للشيء يعمي ويصم. نعم، أباح الله لنا أن نأخذ بأسباب الدنيا، لكن في أيدينا أن نأخذها، لا أن تأخذنا الدنيا. ولهذا يا إخواني تنبهوا، وأنا أحتاج إلى التنبه. لنا أولاد نحتاج إلى أن نربيهم لزمان الله أعلم كيف يكون، كيف نسقي قلوب أولادنا محبة الله ورسوله وآل بيت رسول الله وأصحاب رسول الله والصالحين من عباد الله. فإن في سقي القلوب لهذه المحبة حماية للقلوب عن أن تقع في مثل ما وقعت فيه قلوب لم تسقى هذه المحبة. دارت رحى المعركة وقام الأنصار يصطفون قبل دوران رحى المعركة، فوقفوا في الصف الأول، فاعترض شباب بني هاشم، قالوا هذا مكاننا في مثل هذا اليوم، نحن أولى، الناس قد خرجوا إلينا ليقاتلونا نحن، أنتم ما ذنبكم؟ وكان الإمام الحسين في الليل قد ذهب إلى الأنصار وقال لهم الليل ساتر ولكم أن ترجعوا فإن القوم لن يؤذوكم إنهم يريدوننا نحن. فقالوا ماذا تقول يا ابن بنت رسول الله؟ أتريدنا أن نعود إلى المدينة إلى نسائنا وأبنائنا لنقول لهم ونخبرهم أننا قد نجونا بأنفسنا وتركنا أبناء رسول الله من ورائنا يقتلون؟ لا والله، لا يصل أحد منهم إليكم حتى نقتل دونكم. فلما اصطفوا في الصفوف احتكموا إلى سيدنا الحسين. شباب بني هاشم يقولون الموقف هذا جيء أو كان وقيم من أجلنا، نحن المقصودون بذلك، فلا نعرض الأنصار، نحن نقف في الصف الأول. فيقول الأنصار نعلم أنكم أهل لذلك، أنتم أهل الصفوف الأولى في يوم الوغى، ولكن في غير هذا اليوم. قال الإمام الحسين ولما في غير هذا اليوم؟ قالوا له لأن القوم إذا وقفتم أنتم في الصف الأول وقتلوكم لا حاجة لهم إلينا، ونحن نخجل من رسول الله أن نرجع إليه في المدينة وقد تركناكم تقتلون ونحن ننظر. ودارت رحى المعركة واستشهد من الأنصار جميع من حضر، ثم استشهد أبناء الإمام الحسين واحدا بعد الآخر. أول من استشهد من أبناء علي بن الحسين، علي الأكبر، كان له 3 أبناء اسماءهم علي الأكبر وعلي الأوسط وعلي الأصغر الذي بقي من أولاد الحسين، ومنه ذريته علي زين العابدين السجاد صاحب ال1000 الركعة رضي الله عنه وأرضاه. وكان من أبناء الحسين في المعركة أبو بكر وعمر. كان من أبناء الحسين؟ أبو بكر وعمر. سيدنا علي بن أبي طالب سمى من أبنائه أبو بكر وعمر وعثمان، وسيدنا الحسن سمى من أبنائه أبو بكر وعمر، وسيدنا الحسين سمى أبا بكر وعمر. وفي هذا درس لمن يريد أن يفهم، ومن لا يريد أن يفهم فمن الصعب أن تفهمه. هكذا كانت الصلة بين آل البيت والصحابة رضي الله عنهم أجمعين.